ماكو بس ما ينبح. صادق طقنا بتصوير خويا. جاي يا اخي يصور. هاي ليش بالقاع؟ ليش بالقاع هاي؟ إيه، هاي هاي هاي. هاي احبها، هاي اللي ذابينها بالقاع هيجي وذبوها. شو السالفة؟ بريم. ما اريد ما اريد. انا راح اخذ لي كيلو انا وكيلو انا وهرموني مين؟ من الباوية. نبي عمامنا يمنا وناخذ من عندهم. الربيان ما تشوون؟ اي شوي. حطي هاي النار وحطي هنا. قال عمامنا يمنا. احبه. صافنا كله. قلبك رطب وطرح نشتري منه. انا اريد خالي. ما ادري شو يسمونه هذا. بريم. شبعان يعني. حلاوي. أوه، بس ركز لي على الدهن. عوفك من اللطين. بس ركز لي على الدهن يا شنو يما. حجي؟ الله اكبر. طفي جعفر طفي لايتك. يعني لو بحسوني شوي حط مالك الدادي. يعيرنا بالساحة ها؟ يعيرنا. بوي وين الروبيان؟ الروبيان. نتيجة حلوة شلون التحميل؟ لا خلي يولي. لا والله العظيم. اعطيني بابا اعطيني. روبيان. اعطيني كذا يعني شوي خالي نكرز بيه. هيجي. لا شلون تصدقي؟ بعد الدهن بعد الدهن. هاي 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 هاي. صادق احمد غفل غفلة من الساعة قال ما اتعشى ما اتعشى. هاي هيك دنو هاي. ايش قاعد تسوي؟ يصور. راح تنطفي الجمريه ها؟ من الدهن ها؟ إيه. ما قلت لي. عاد ما ندري احنا نيتنا نتاخر يعني نظل 3 ساعات نصفي هيك. يا عيونك.